السلام عليكم، لازلنا في محل بشار. ال veste تاع 200 mille اللي درناها لكم البارح وقلنا جمال اللي ما تصلحش، راهي مازالت ما تصلحش، انا اللي ما تصلحش. دارت 200 mille، راهي متوفرة في جميع المحلات، راهي free، اغتنموا الفرصه. 200 هذه راهي دارت 200 mille. كاينه خفيفة هذه في الكاوي بلا cagoule، ال cagoule تاعها تنحى كيما هذه، كيما اللي لابسه اذا بارك. وكاينه تجي في 100 غرام هكا، هادو كامل 200 mille. هذه فيها من S ل 3، الكاوي كدا فيها les tailles من S ل 2. ايه. الكاوي كيما اللي راني لابسها فيها من ال S ل 2. هذه دارت 200 mille، 200 الف. هذه ال grande taille، هذه فيها حتى ل 5، هذه راهي فيها حتى ل 5. كيفها كاين؟ راك ما تصلحش. ما تصلحش اخويا. هيا صحة سحوركم و toujours خلي الزوالي يلبس.